بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ الجدد المشتركة العلمية الخيارات الفرنسي والخيار العربي. فهذا الفيديو إن شاء الله سوف نخصصه لتصحيح التمرين المقترح في الفيديو السابق. إذا نبدأ بالسؤال الأول. أولا déterminons D de F, l'ensemble de définition. On a, d'après les données اللي تعطت لكم معطيات f de x, la fonction ديالنا هي x سيتنا ناقص 4x. تلاحظوا معايا بأن la fonction c'est une fonction polynôme. Alors d de f est égal à r. درنا قاعدة دائما أي fonction polynôme ديما l'ensemble de définition ديالها هي r, car f est une fonction polynôme. Bon, on passe à la deuxième question. La deuxième question, il y a dressons le tableau de variation de f. في الفيديو السابق اللي درنا فيه الكور شرحت لكم لا بروبريتي الخاصيه اللي كتمكنكم باش تلقاو لو طابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي، يعني لا فونكسيون بولينوم دو سكوند دوغري من الدرجه الثانيه. اول حاجه اش كنديرو؟ كنحسبو موان بي سور 2 اون موان بي سور 2 شنو هو هنا كتلاحظوا معايا بان هنايا مباشره هي est égal à 1, B est égal à moins 4. D'accord? B est égal à moins 4. À partir de là, les coefficients qu'on a maintenant, A, B. A هو le coefficient هو المعامل المرتبط ب دائما ب x au carré, و b دائما هو المعامل المرتبط ب x. On a A donc moins b sur 2a est égal à هنا فين خصكم تنتبهوا moins b donc إلا درت موان مع موان غتولي بلوس موان حيت ديجا كاين واحد موان حيت b moins 4 ملي نزيد لها الموان تولي بلوس sur 2a sur 2 fois 1 4 sur 2 il y a 2. Ok? Après, اش كندير؟ كنحسب ليماج ديال هاد العدد اللي خرج ليا. اف دو 2 ليماج ديال فين غتحسبها؟ تحسبها تلقاها من هنا. اف دو 2 هي 2 كنعوضو فقط اكس ب 2 فين ما شفت اكس ندير 2 2 او كاري 2 سي 2 ناقص 4 في 2. كتلاحظ معايا بان هنا 2 سي 2 هي 4 حيت 2 في 2 وهنا 4 ناقص 8 حيت هنا ناقص 8 دونك هي ناقص 4. اوكي ضروري خصكم تحددوا هادو. دابا شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا مساله مهمه. شنو هي؟ هو نعرف لي زانترفال اللي غنحط في لو طابلو ديالي. هنايا كنت شرحت لكم ملي كتلقى هاد المساله هادي كامله ملي كتحسب موان بي سور 2 ا وكتحسب هاد لي زيماج اش كدير؟ خصك تكون عارف لا مونوتون ديال لا فونكسيون. غادي ترجع الاشاره ديال هاد العدد ا et on a A est égal à 1. هاد 1 هادي strictement supérieur à 0. ملي كيكون A إلا كان A strictement supérieur à 0 directement لو طابلو ديالك كيدار على هاد الشكل هذا. دونك دو كنجي هنا إكس هنا اش كندير؟ كنحط نورمالمون هنا كنحط هنا كنحط اف دو اكس هنا كنحط لونسومبل دو ديفينيسيون وهنا كنحط في الوسط موان بي سور 2 موان بي سور 2 هي 2. اوكي دونك بويسكو ا supérieur à 0 alors la fonction ديالي كتكون strictement décroissante هنايا
l'intervalle moins l'infini 2, le cas strictement croissante, l'intervalle de roi 2 plus l'infini. Ou l'image de déjà calculée, il y a moins 4. Ok? Voilà le tableau de variation de la fonction f. Ok? مزيان. دابا غادي نمروا la question 3. La question 3, déterminons la nature du CF. Ici, caractéristique. La nature du CF. هنايا ملي كتسمع بحال هاد لا كيسيون هادي شنو هو لا ناتور عندكم؟ دو ناتور. بالنسبه لكم نتوما عندكم جوج ديال ناتور. يعني شنو هي الطبيعه ديالها؟ عندكم جوج ديال الاشكال. اما غادي يكون لا كورب سي اف يكون بارابول ولا يكون ايبيربول. ولكن حنا مازال ما وصلناش للايبيربول. يلاه درت معكم بارابول. دونك هنايا puisque la fonction f est un polynôme de second degré, toujours la courbe ديالها la nature ديالها كتكون est une parabole. راه تيبان لكم هنا parabole. راه كنت شرحت لكم c'est quoi une parabole la séance précédente. Donc غنجي ديريكتومون نمسح هنايا وغادي نحاول باش نجاوب على لا كيسيون ديالي 3. Question 3. Déterminons la nature de C de F. C de F, il y a la courbe représentative de la fonction F. Puisque F est une fonction polynôme de second degré, elle est très importante. d'abord سكون second degré. يعني من الدرجة الثانية. Alors, C de F est une parabole. Là, d'abord, جاوبنا على la nature. La nature de CF est une parabole. C'est caractéristique. باش نشوفو دابا لي كاركتيرستيك ديالو. سي كاركتيرستيك. حيت لا كيسيون نورمالمون فيها déterminer la nature de CF et si caractéristique. Ici, غنزيدها هنايا. Ici, caractéristique. دونك غنمسح هنايا. كندير بحال هكا. سي كاركتيرستيك يعني المميزات ديالو. دابا هنايا سبا لا بين جو بي فاسي هادشي كامل. معندناش المشكل. فوالا سي كاركتيرستيك. اوكي. Ces caractéristiques sont on a deux caractéristiques. عندكم بالنسبة لune parabole عندنا جوج لي caractéristiques. عندنا لو sommet, ce qu'on appelle le sommet, يعني الرأس ديالو le sommet, وكاين l'axe de symétrie. sont le sommet S هو moins B sur 2A déjà calculé 2 F de moins B sur 2A. Il y a moins 4. Axe de symétrie يعني محور التماثل ديالو axe de symétrie X la droite d'équation X est égal à moins 2. X est égal à plutôt 2. Ok? X est égal à 2. هما les caractéristiques ديال la parabole ديالنا. Voilà. Maintenant, on va passer à la quatrième question. La quatrième question, étudier l'intersection de CF avec les axes de repère. C'est-à-dire très importante. Donc,
je vais passer, je vais effacer là. Étudions les points, eh bien l'intersection, étudions l'intersection, intersection de C de F avec les axes de repère. repère OIJ. Voilà. هنايا هاد المرحلة هادي تري امبورطون، راه تطلب منك في هذا في ليكزيرسيس وتقدر ما تطلبش منك، انت خصك تكون عارف، انت خصك تحددها، حيت قبل ما تراسي لا كورب ضروري خصك تكون عارف هاد المرحلة هادي ديال l'étude des intersections de C avec l'axe avec les axes de repère. Voilà. Combien de axes qu'on a? Nous avons deux axes. On a juste les axes. محور الأفاصيل axe des abscisses. Donc on va dire maintenant avec l'axe des abscisses. إلا بغيتي تعرف التقاطع l'intersection ديال CF مع l'axe des abscisses, il suffit tout simplement de résoudre quoi? L'équation f de x égale à 0. Comme déjà expliqué dans le cours. On a directement f de x égale à 0. Alors, c'est quoi f de x? L'expression de x au carré moins 4x égale à 0. C'est-à-dire que, delta, il suffit tout simplement, la méthode la plus facile est أنك تعمل باش تربح الوقت x facteur x moins 4 égale à 0. Ce qui donne x égale à 0. حتى عندكم هنا جوج تاع عددين، غندير هذا يساوي 0 أو هذا كيساوي 0. Donc x égale à 0 ou x moins 4 est égal à 0. Ce qui donne x égale à 0 ou x est égal à 4. D'où C de F coupe يقطع l'axe نسميوه حنا OX. l'axe des abscisses نسميوه OX comme notation. كنسميوه OX. l'axe OX en deux points. شنو هما هاد لي بوان؟ هما 0 f de 0, c'est 0. هما 0 0 et 4 0. هادو غيمر منهم سي دو اف ديالنا غيقطع، هاد سي دو اف غيقطع هاد لا كورب سي دو اف غتقطع لاكس او اكس في هاد لي بوان، يعني في هاد لي زابسيس. لي زابسيس هما اللي يهمك حيت لي زوردوني سون نول. فوالا افيك دابا لاكس ديزوردوني نحو الاراتب. ديزوردوني هنا دوزيام ديزوردوني on a tout simplement هنا كتكالكولي غير اف دو زيرو. on a f دو زيرو. لاحظوا معايا بان لا فونكسيون ديالكم ليكسبرسيون ديالها هو هذا اف دو اكس تيكال اكس او كاري موان 4 اكس. هذا هو ليكسبرسيون ديال اف دو اكس. دونك الا حسبتو هنا اف دو زيرو غتلقاو فيها تعوضوا هنا 0 او كاري موان 4 فوا 0 تيكال ا 0. اوكي. دو سي دو اف coupe l'axe نسموه مثلا او y au point عندكم un seul point simplement 0. هنايا l'abscisse ديالها 0 وهنا aussi 0. هنا l'image هنا 0 وهنا 0. اوكي. هما les points d'intersection. Voilà, très bien.
il nous reste la dernière question. بقى لنا سؤال واحد، وهذا السؤال هو اللي تري امبورطون، يعني ديال لا كونستركسيون ديال السي اف، انشاء المنحنى. فوالا غنجي دابا الانشاء ديال المنحنى ديالي. فوالا باش ننشئ المنحنى ديالي قلت لكم بان غادي نحتاج بزاف ديال المعطيات، من بينها ما بين هاد المعطيات هادي اللي غنحتاج هادشي اللي درناه كامل. هانتوما لاحظوا معايا دابا لا ديرنيير كيستيون، وركزوا معايا مزيان الله يرضي عليكم باش تفهموا هاد القضيه هادي. غنجي هنا دابا دونك construisons سي دو اف. اول حاجه اش غندير لو غوبير ديالي. غنجي هنا غندير، نتوما تستعملوا ورقه ديال الدفتر والمربعات يستحسن. دونك غندير هنايا نورمالمون فوالا هاكا او يجي اوكي او يجي. هنا غادي نجي غادي ندرج لي زاكس ديالي محور الافاصير، مثلا 5. هنا مثلا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. هنا مثلا 1 هنا 2 مثلا هنا 3. حتى هنا ناقص 1 هنا ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4. صافي مزيان. غنجي هنايا اول حاجه غادي نرجع لداك لو طابلو دو فارياسيون، حيت هو مهم داك لو طابلو دو فارياسيون، حيت هو اللي تعطيك الشكل ديال لا كورب ديالك كيفاش غتكون. لاحظوا معايا لو طابلو دو فارياسيون ديالنا الا ذكرناه به هو هذا، ها هو لانفيني دو بلس لانفيني. هنا موان 4 ici croissante strictement croissante، هنا strictement décroissante. هنا اول حاجه غادي نبدا بها هي دوك المعطيات اللي هي مهمه، لي كاركتيرستيك دو لا بارابول. شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها؟ عنده لو سومي اس 2 موان 4. غنجي غنحدد اس ديالي، ها هي 2 ها هي اس 2 موان 4. هادي هي القمه ديالو، الراس ديالو من غيبدا اللي كتبان لكم هنا. ابري غادي يكون كرواسون بحال هكا مثلا وبحال هكا. خصني نكون انا عارف كيفاش غادي يكون. ركزوا معايا باش نفهموا القضيه كيفاش غادا. حنا بالنسبه لينا يلا درنا دابا لو سوم ياك لاكس دو سيميتري، محور التماثل ديالو. ها هو محور التماثل هو هذا، كترسم مستقيم العمودي ممر من 2 وكيمر من اس. هذا هو اللي كيتسمى اكس انتيغال 2. يعني هاد لاكس دو سيميتري هو اللي غادي يقسم لك المنحنى ديالك الى جزئين ماذا متشابهان او الى جزئين هما نفس المساحه. اذا من بعد غادي نمشي لي بوين دانترسيكسيون. عندنا افيك لاكس او اكس مع او اكس قلنا بان لقينا 0 0 4 0، بمعنى ان لا كورب ديالي غدوز هنايا. ها فين كاينه 4 اوكي، ها 0. اش كتلاحظوا؟ اول حاجه كتلاحظوا بان هنا كاين عندكم اون سيميتري.
عندكم واحد التماثل، كتلاحظ بأن هاد المسافة هادي كتساوي هادي، حيت المنحنى غيمر من هنا، وهادي المماثلة ديال هادي بالنسبة لهاد لاكس هذا. مزيان، يعني هذا ما يؤكد صحة المعطيات اللي كنديروها دابا. داكور، دابا حنا عندنا ثلاثة د النقط ها هما عارفينهم. لا كورب غدوز هنا، وغدوز هنا، وغدوز هنا. من بعد افيك لاكس كنقاطوه مع لاكس او إيكغيك اللي هو لي زوردوني، حتى هو لقيناه زيرو زيرو، يعني اللي هي هاد النقطة هادي. مزيان، دابا حنا هاد النقط هادو كافيين لحد الآن، كافيين لحد الآن. أنا عارف بأن هذا سي اون بارابول، شتي سي اون بارابول، دونك مادام اون بارابول دونك غادي يجي بحال هكا. شتي أول حاجة بعدا غادي يكون بحال هكا. نحاول باش نبعد هاد الصفر هادي، غادي يجي بحال هكا. الجزء الأولاني وبعدا من هنا حتى لهنا، عاد يجي عاوتاني ويمر هنا. اوكي، دابا خصني نكمل لا بارابول ديال، حيت مازال ما كاملش. يلاه درت انا غير هاد ثلاثة النقاط. الا بغيت نزيد اش غندير؟ مثلا غادي نحسب شي نقطة مثلا اللي كاينة في اليمين ديال الربعة. حنا عندنا غنحسب ليماج ديالها ياك، باش تساعدني باش نشوف مثلا فين غادي يكون. عندك اف دو اكس est égal à x au carré moins 4x. غنحسبو مثلا اف دو 5. ليماج مثلا ديال 5 إلا حسبناها هي 25 ناقص 4 في 5، إذا هي 5. إذا هي 5 اف دو 5 هي، حيت هنا 25، 5 أس 2 هي 25 ناقص 4 في 5 هي 20. 25 ناقص إذا 20 هي تساوي 5. مزيان، إذا 5. إذا هنا غادي نحاول مثلا باش نمسح هنايا، لأن المنحنى ديالها غادي يشد ليا حتى لهنايا، لأن غادي نحتاج شي نقط هنايا. إذا غنزيد هنايا، غنجي هنا مثلا 4 5. صورة 5 هي 5. غنجي هنا هي 5. 5 فين كاينة؟ هي هادي، هي 5. إذا المنحنى ديالي خصو يدوز عاوتاني من هاد لو بوان هادي. ومن بعد مادام دايز من هادي، شتيها لو بوان الأخرى إلا بغينا اش غادي نديرو؟ هذا سي لا سيميتري، هذا هو الدور ديال هاد لا ضربات هادي. هاد لا ضربات هادي باش غتفيدنا. يعني إلا بغيت مثلا النقطة، إلا كنت عارف أن هاد النقطة هادي 5 5 حسبناها هنايا غيدوز منها لا كورب ديالنا. إلا بغينا نقطة أخرى اش غندير؟ غندير السيميتري ديال هادي. يعني غنشوف مثلا شحال من مربع أنا باش زدت هنايا، من هنا حتى لهنا. شوف معايا مزيان، 1 2 3، حتى أنا غنزيد 1 2 3. يعني غتجينا هاديك لو بوان لا سيميتري ديالها غتجي هنا، يعني مع ناقص 1. الصورة ديال ناقص 1. دونك لا كورب ديالي غتكون على هاد الشكل. هذا هو لو بارابول، لاحظوا معايا. دونك هذا هو لو بارابول، ومن بعد كتكملو اعتباطيا، حيت ميمكنش ليك دير جميع النقاط، حيت قلنا بأن لا كورب سي لونسومبل دي بوان. لونسومبل دي بوان مجموعة من النقط. انت يكفي انك تحدد غير بعض النقط حتى تبان الملامح ديال لا كورب ديالك وغتحبس. هذا هو لا كورب. أعزائي التلاميذ، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم كثيرا من هذه الحصة، وأتمنى لكم إن شاء الله كل التوفيق والنجاح. إذا إن شاء الله موعدنا إن شاء الله مع فيديو آخر. ولا تنسوا دائما طرح تساؤلاتكم في التعليق أسفل الفيديو.